لو ياخد صحة هنا تحت ايه؟ هو شايف ان ده جابها لحد هنا. يعني جابها لحد هنا. هم لو الحكومه بتلم الزباله من البيوت مش هيحصل كده. ما بيلموش من البيوت. الناس بتعمل ايه؟ واللي بيعبي الافق والحاجات دي بيوديها فين؟ مش شغال تبع الحكومه؟ لا اهالي. انا كذا مره الاقيه وهو بيكب كده، اقول لك لا شوف لما يجيب البتاع ملايه كده يلف